الصحفيين. وقلنا en deuxième lieu نحط ثقافة المواطنه. في ال troisième lieu تحط هنا؟ معناها محاربة ولا مكافحة الانتصاب الفوضوي، مكافحة الانتصاب الفوضوي ما عندناش، à vrai dire، البنايات الفوضوية ما عندناش. الثقافة c'est très important bien sûr. شعب ما عندوش ثقافة في ايش قال. والله donc لهنا اغزر لي، انت صوتت في 23. اي. انت ندمتي على التصويت؟ اي oui. باهي، عندك نية باش تعاود تصوت؟ c'est normal، c'est normal. لكن عندك نية أنا هي بصفة عامة، معناها أعطيني بعض الأحزاب. والله شوف، à vrai dire، أنا باش نكون صادق معاك، peut-être لأنه ما نعرفش الناس الكل هي على الباجي، فهمتني، بحكم اللي شد مرحلة كذا من هنا. لا لا، ايه، اما انا personnellement اللي قاعد نسمع فيه توا ظهر لي انتم هضره مني بين النداء والمسار والجمهوري، يعني مع بعضكم ثلاثه. ايه voilà. voilà، المسار والجمهوري. ايه، خاطر à vrai dire تلقى روحك في هذا من ثلاثه تلقى اللي حاجة كبير كل تلقاه. في بالك اللي احنا ماشيين في جبهة انتخابية مع بعض. مع بعض، في بالي هكايا، فهمني. donc لان لا لا، بكل صدق، بكل امانه، معناها اللي التونسي، je parle bien de تونسي، مواطن تونسي، على خاطر ما نجموش نعملوا عملية اسقاط نتاع تجربه. نقول لك تجربه تركيا، اردوغان، تركيا حاجة وتونس حاجه، الطابع التونسي حاجة والطابع التركي حاجه، تاريخ الثقافة التونسية مش هو بيدو تاريخ الثقافة التركيه، الموقع الجغرافي نتاع تونس مش هو الموقع الجغرافي نتاع تركيا. ثم يرحم بوك، voilà c'est ça la même chose. donc ما نجمش انا نجي نقول والله العظيم الحرية والعدالة والتنمية في تركيا hop هاي شوية pourquoi pas نعملها اسقاط ونعملها copie conforme عندنا في تونس. ومشيت. هاي de rien هاي. ناويش تنخرط في حزبنا؟ لا. لا، تحب تقعد؟ لا لا لا. هلا شوف، باش تقول الامانة نقولها لك، هما حاجتين دايرة طلبوا مني قبل: الحزب parti politique وجمعية نتاع كوره. نمشي نهار الاحد، ما نكذبش عليك، نجي نتفرج، نجيب ولادي نتفرج في ال Club Africain اني ونروح قبل ماتش درجين ونروح، قبل ماتش درجين ونروح اني. اما باش نمشي نسير في ال club ولا ندخل جمعية نتاع كورة ولا لا لا، c'est par principe، ما نكذبش عليك، par principe اني نحب روحي، فهمت، ما نحبش بصراحه. ما اكلي وانا بنصلي من طبعي، معناها عندي خدمة شوية sport والاولاد وكذا من هنا، يجي هذا يسبني وهذا يعايرني، وانت تلقاك ليل ونهار تخمم في مصلحته هو وتعلم بك ربي كيفاش باش تحسن له، باش تقد له، باش تجيب له des investisseurs من برا، باش تجيب شوية des donations من برا، تخمم باش تحسن، يجي يسب لك والديك وفهمني وامك وابوك وكذا من هنا، فهمني. سامحني، donc انت المسار عندك عليه فكرة؟ اي، عندي فكرة bien sûr. به، شنو هي النشاطات نتاعك معناها à part sport؟ donc sport هذا خليك تعمل. والله شوية sport، شوية مطالعه بحكم l'activité نتاعي، خاطر انا عندي société service، نعمل tout ce qui est transport و transit وفهمني و assistance pour les sociétés اللي يحبوا اللي يعملوا l'export، فهمني، معناها نخدم برشا على l'export، donc تلقاني trop chargé. donc ما عندكش برشا وقت الباقي. OK سيدي، باهي، donc هنا c'est bon. حسبك انت معناها les revenus نتاعك انا هي est-ce que c'est par mois الاخرانية بالضبط. voilà c'est. والعمر سامحني؟ Catégorie 44. Donc niveau d'études supérieures؟ Supérieures. عايشك يا سيدي، بارك الله فيك. D'accord. Merci bien. عايشك، bon courage. عايشك، نهارك زين.